إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. ما الذي يجب على مرضى السكر الانتباه إليه في الصيف؟ تحدث العديد من التفاعلات الفسيولوجية بسبب ارتفاع درجة الحرارة في أشهر الصيف. تؤثر درجة الحرارة المرتفعة والضغط المرتفع المصاحب لها سلبا على صحة مرضى السكر. ينصح مرضى السكر بوضع جداول عملهم وخطة إجازاتهم في الصيف، مع مراعاة حالتهم الصحية قدر الإمكان. يمكن لمرضى السكر السفر في الصيف إذا اتخذوا الاحتياطات من خلال معرفة المشاكل التي ستؤثر على مرضهم. نتيجة لارتفاع درجة حرارة الجلد في الصيف، يحدث تأثير الأنسولين المعطى تحت الجلد بشكل أسرع ويزداد خطر الإصابة بنقص السكر في الدم. يجب على مرضى السكر الذين يواجهون هذه الحالة استشارة الطبيب والحصول على معلومات مفصلة حول تقنيات إدارة الأنسولين. ومع ذلك، يجب تخزين أقلام الأنسولين المستخدمة بشكل جيد جدا وإبعادها عن أشعة الشمس المباشرة. ما الضرر الذي يلحقه مرض السكري بالعين؟ يحدث اعتام عدسة العين بشكل متكرر وفي الأعمار الأصغر لدى الأشخاص المصابين بداء السكري مقارنة بالأشخاص غير المصابين بالسكري. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يؤثر على العصب البصري ويسبب شلًا في عضلات العين، مما يؤدي إلى إصابة العين بالشلل الحولي. أهم مضاعفات مرض السكري هي إصابة الشبكية. يمكن أن يسبب وذمة احتباس الماء ونزيف بؤر جديدة في الأوعية الدموية في شبكية العين. قد تنزف هذه الأوعية الحساسة التي تشكلت حديثا أيضا، مما يتسبب في نزيف داخل العين وانفصال الشبكية. في المراحل الأكثر تقدما من المرض، قد يحدث الجلوكوما، زيادة ضغط العين. إذا لم يتم علاج المرض ومضاعفاته، فقد يؤدي ذلك إلى الإصابة بالعمى. في مرضى السكري، قد يكون هناك انخفاض تدريجي بطيء في الرؤية، وكذلك فقدان مفاجئ للرؤية. ومع ذلك، قد لا يكون لدى المرضى أي شكاوى بصرية على الرغم من ظهور تلف في عيونهم. هذا يدل على أهمية فحص مرضى السكري من قبل طبيب عيون مع أخصائي مرض السكري. يمكن الوقاية من فقدان البصر الشديد لدى العديد من مرضى السكري من خلال التشخيص والعلاج المبكر والضوابط المتكررة. يجب على مرضى السكري استشارة طبيب عيون دون انتظار حدوث انخفاض في الرؤية لديهم. يمكن علاج الآفات المكتشفة في مرحلة مبكرة بشكل أكثر فعالية وأمان. مستوى السكر في الدم. يمكن علاج الآفات المكتشفة في مرحلة مبكرة بشكل أكثر فعالية وأمان. مستوى السكر في الدم. يمكن علاج الآفات المكتشفة في مرحلة مبكرة بشكل أكثر فعالية وأمان. مستوى السكر في الدم. يجب أيضا أن يظل ارتفاع ضغط الدم ومستوى الكوليسترول والاختبارات المهمة الأخرى تحت سيطرة الطبيب الذي يتعامل مع مرض السكري لديك. هل يمكن أن يسبب مرض السكري مشاكل عقلية؟ على الرغم من أن مرض السكري يسبب بعض التغييرات في التركيب الفسيولوجي للشخص، إلا أنه قد يسبب أيضا بعض المشكلات في التوازن والتناغم العقلي. على وجه الخصوص، يمكن أن يكون للقلق والتوتر وعدم كفاية الدعم الاجتماعي والاجتماعي للمريض عواقب سلبية تتعلق بمرض السكري. وبالمثل، فإن التعرض للإجهاد الشديد يمكن أن يؤدي إلى ظهور المرض لدى الأشخاص المعرضين للإصابة بمرض السكري. تتضمن بعض الدراسات العوامل التي تسبب مرض السكري. إنه يظهر أن أحداثا مثل الحزن والصدمة تحدث أيضا. كثيرا ما تلاحظ ردود الفعل العاطفية وصعوبات التكيف لدى مرضى السكري. إلى جانب أعراض المرض والمضاعفات والضيق الطبيعي الناتج عن العلاجات المستخدمة، القلق بشأن المستقبل، والخوف من فقدان الكفاءة والاعتماد على الآخرين، مخاوف بشأن تدهور مظهر الجسم. يمكن أن يؤثر سلبا على الوظائف الجسدية والمعرفية والعاطفية والحياة الاجتماعية للمريض. المرضى الذين يعانون من الإحباط بسبب تشخيص مرض السكري قد يواجهون صعوبات في التغذية وإدارة العلاج والتكيف مع الأنشطة البدنية.
يمكن أن تؤدي التغيرات السلبية في المزاج إلى زيادة هرمونات التوتر، مما يؤدي إلى اختلال توازن مستويات السكر في الدم وانخفاض تأثير الأنسولين. التوتر والقلق من العوامل المهمة في المرضى الذين لا يتم تنظيم نسبة السكر في الدم لديهم على الرغم من العلاج. هناك مشكلة أخرى يجب أخذها في الاعتبار عند مرضى السكر، وهي القلق الشديد. من الشائع القلق مثل عدم القدرة على الاكتفاء الذاتي، وعدم الاستقلالية، والضرر الذي يلحق بالأعضاء، وفقدان الدعم من البيئة والأسرة. ومع ذلك، من الضروري التمييز بين الاستجابة العاطفية المضطربة والعادية. ما يجب عمله لمرضى السكري هو اتخاذ تدابير وقائية قبل حدوث الاضطرابات النفسية. بالإضافة إلى ذلك، فإن إزالة المرض من نقطة التركيز الخاصة به وإجراء بعض التغييرات في عادات المعيشة سيكون لهما فائدة كبيرة أيضا. يمكن سرد هذه التغييرات على النحو التالي: يجب أن يعرف الشخص نفسه جيدا، وأن يتعرف على الأحداث المجهدة التي يتأثر بها، وأن يكون على دراية بكيفية الرد عليها. يجب توخي الحذر الشديد لتجنب كل الأحداث المجهدة. على الرغم من أنه من غير الممكن التخلص تماما من التوتر، إلا أنه من الضروري تطوير طرق التأقلم المناسبة، خاصة إذا كان هناك قلق بشأن المضاعفات التي قد تحدث بسبب مرض السكر ولكنها لم تحدث بعد. يجب أن يحصل على الدعم من الأشخاص الذين يراهم بالقرب منه من خلال إقامة علاقات جيدة مع بيئته. يجب أن يغير تركيزه من خلال الانخراط في أنشطة ممتعة. حتى ممارسة هواية أو الذهاب في رحلة قصيرة أو المشي في الهواء الطلق أثناء النهار سيكون مفيدا لمريض السكري. الأنشطة التي من شأنها أن تجعل الشخص اجتماعيا، مثل السينما والمسرح أو اجتماعات الأصدقاء، ستصرف العقول عن الأفكار السلبية والمثيرة للقلق، حتى لفترة قصيرة. في الحالة التي توجد فيها صعوبة في التكيف مع المرض على الرغم من كل هذه الاحتياطات، سيكون من المناسب طلب المساعدة النفسية. الدعم العلاجي، وعند الضرورة، العلاج الدوائي سيسهل على المرضى التعامل مع عوامل الإجهاد الحالية في هذه العملية.